النهارده اكلمكم عن اغلى 7 عربيات مهجوره، يعني مرميه في الشارع او الصحراء او حتى وسط الزباله، وتمن اقل واحده فيهم معدي $1,000,000. قبل ما اقول لك على السبع عربيات دول، الاول خليني اسالك سؤال. لو معاك عربيه ب1,000,000$، هل ممكن تسيبها عادي في الشارع مرميه كده وتمشي؟ انا فاكر زمان لما كنت اشوف مع صحابي العربيات اللامبرجيني والفراري على النت، كنا بنقول اننا لو معانا عربيه زي دي مش هنمشي بيها في الشارع، احنا هنحطها في الصالون. بس اتصدمت لما رحت الامارات ولقيت العربيات اللي انا كنت في يوم من الايام بحلم بيها مرميه في الصحراء والتراب مغطيها ومحدش سائل فيها. تصدق تنفع شعر؟ ولما سالت واحد صاحبي عايش هناك عرفني ان اللي انا شفته ده ولا حاجه، وحرفيا في مقبره للعربيات هناك عنده. والعربيات دي مش عربيات، لك ان تتخيل ان عربيه زي فيراري انزو اللي مفيش منها في العالم غير 300 نسخه بس، وثمنها فوق $1,000,000، اللي لو دخلت مصر واتجمركت هيوصل سعرها ل 100 مليون جنيه. تخيل بقى ان عربيه زي دي موجوده في المقبره بتاعه الامارات، والعربيه سليمه وشغاله 100 ما فيهاش مشكله. ده غير العربيات البورش والمكلارن والرولز رويس والمرسيدس والبي ام وبراندات تقيله قوي. كل دول عربيات مرميه هناك، وكتير منها اصلا شغال ومتساب فيها المفاتيح كمان. والموضوع ده مش في الامارات بس، ده برضه موجود في دول تانية غنيه، وفي شركات كبيره قوي وتجاره كامله قايمه على الموضوع ده حوالين العالم. السؤال اللي جه في دماغك دلوقتي واللي انا برضه فكرت فيه، هي اجابته ان هو ينفع. بس الاول مش عاوز تعرف ايه اللي وصل العربيات دي انها تبقى في الشارع كده؟ بص يا سيدي، الحوار بدأ زمان قوي لما حصل أول إنتاج كبير للعربيات في العالم، وكان من شركة فورد للعربية فورد موديل تي في 1908. كان وقتها سعرها $850، يعني بأرقام دلوقتي حوالي $20,000. ووقتها معظم البوتنشال كاستمرز عند الشركة كانوا محتاجين إن هم يحوشوا كام سنة كده عشان يعرفوا يجيبوا ثمنها. فوقتها ظهر تجار بيدفعوا لك ثمن العربية وبيقسطوها لك وبياخدوا منك فوائد طبعا، بس الموضوع كان هرجلة وما كانش منظم وممشيش. لحد ما في 1919، لا مش ثورة سعد زغلول، الحرب العالميه الاولى كانت لسه خلصانه، وبقى في طلب كبير قوي من الامريكان على العربيات. فقامت شركه جنرال موتورز عملت شركه تانية بتاعتها برضو اسمها جنرال موتورز اكسبتنس كوربوريشن. الشركه دي كان هدفها انها تدي قرض لاي حد عاوز يشتري عربيه من عربياتها، وكان بشكل منظم بيضمن حق البايع والمشتري. ومن بعدها شركات كتيره قوي قلدتهم، وكله بقى يقسط عربيات. بس وقتها الامريكان برضو كان معظمهم لسه بيدفع ثمن العربيه كاش، عشان وقتها كانوا ناس فاهمه. ودلوقتي الامريكان اكتر من 50% منهم مديونين. بس طبعا مع الدعايه والتسهيلات واحده واحده الناس بدات تنخ وتجيب ورا، وبقوا يجيبوا العربيات قسط. واللي ما يعرفش القرض بيتحسب ازاي انا هشرح لك. بيكون عباره عن مبلغ العربيه الاساسي، وخلينا نتخيل مثلا انه $10,000، وهيزيد عليهم سعر الفايده اللي هو مثلا 10%، فكده توتال هيقسط $11,000 على مدار فتره معينه. ولما بتاخد القرض وبتجيب بيه العربيه، بيتعمل لك عقد ان انت من حقك تسوقها وتبقى بتاعتك عادي، لكن هي فعليا مش بتكون بتاعتك غير لما بتسدد اخر قسط خالص من القرض. ولو ما قدرتش تعمل كده، العربيه بتروح للبنك او الشركه اللي انت مقسط منها. بس في الامارات الموضوع مختلف شويه، اللايف ستايل بتاع الناس اللي حواليك عالي جدا، فبيجبرك انك تجيب عربيه انت مش قد فلوسها عشان تفت ان وكده، وتبقى من سكان UAE مش سكان الامارات، زي سكان ايجيبت ومصر عندنا. فلما جت ازمه كبيره زي ازمه كورونا، ناس كتير الشغل عندها وقف، والناس بدا يتراكم عليها قسط في التاني في التالت، فخافوا ان هم يتمنعوا من السفر او يتحبسوا. فقال لك يا فكيك، فرجع على بلده وساب العربيه مكانها. طبعا السؤال اللي جه على بالك دلوقتي واللي اي حد فكر فيه، هو انا ما ينفعش اخد العربيات دي ونشدها عندنا في الحرفيين؟ العربيات دي بيحصل معاها حاجه غير متوقعه بالمره، هقول لك عليها كمان شويه. بس الاول خليني اقول لك على اغلى 7 عربيات مهجوره في العالم، اقل واحده فيهم بكام $1,000,000. في المركز السابع والاخير هنبدا بعربيه حصل فيها بالظبط اللي لسه بتكلم عليه، بس دي مش اي عربيه، دي حاجه من النوادر، ليميتد اديشن، عمل منها 300 عربيه بس، واخر عربيه اتباعت منها كان ثمنها $6.5 مليون. بس العربيه اللي مرميه النهارده يا دوب ثمنها $1.1 مليون، بس ده طبعا عشان الحاله بتاعتها مش كويسه، وهي الفيراري انزو، واللي معموله تيمونا بمؤسس الشركه انزو فيراري، وصاحبها كان بريطاني بس سابها من 2011 وهرب. والعربيه دي محدش اتصرف فيها غير في 2016. في المركز السادس هتيجي واحده من اسرع العربيات في العالم، واللي سرعتها بتوصل ل 410 كيلومتر في الساعه، يعني بالصلاه على النبي كده تروح اسكندريه من القاهره في تلت ساعه. العربيه دي عملت حادثه صعبه جدا جدا في روسيا، خبط فيها من ورا عربيه استون مارتن بتاع جيمس بوندي، مش عارف ايه الصراحه شارع الاغنياء ده ولا مفيده في التجمع. لولا الحوار ده حصل في روسيا انا كنت شكيت ان هو في مراسي. المهم يا سيدي، الحادثه كلها كانت عباره عن خبطه كده كسرت حته من الاكسدام، يعني تصليحها برده مش حوار بالنسبه لشارع العربيه، فكه يعني. بس الراجل تقريبا كسل، قال لك لا لسه خدها عند الميكانيكي ويردها على البرد، قال لك فاكس خلاص هسيبها كده ومش مشكله. طب يا عم كنت اديها لي والله واصلحها عندنا في الحرفيين. الجدير بالذكر ان العربيات البوجاتي ما جاتش مصر اصلا غير مرتين، مره في التسعينات واللي كان جايبها كان ميشيل احد، وواحده تانية جت في 2020. وكانت بوجاتي شيرون
شيرون، يعني ثمنها فوق ال 105 مليون جنيه مصري. ده طبعا باسعار دلوقتي، الدولار لسه بيقول هيوصل ل 35، في شكلها توصل ل 140 مليون جنيه مصري. يعني كنت هجيبها على 105، مش مشكله، يلا ربنا يعوضنا. في المركز الخامس معانا عربيتين كل واحده فيهم ثمنها 2 مليون دولار. بس طبعا انت شفت الاسم، انا مش هقول. العربيه دي زيها زي اسمها، صعبه جدا، وده لان مفيش منها غير 3 بس في العالم كله. تخيل معاك حاجه نادره زي كده وتقوم راميها. بس الراجل كان محترم الصراحه، ما سابهاش في الشارع ولا الصحراء، هو عاملها بشويه احترام وسابها في جراج عمومي في سويسرا. الغريب بقى انك انت لما تيجي تدور ورا مالك العربيه هتلاقي ان هو عمل الحركه دي برضه مع سوبر كار تاني. والله الفلوس دي لو مسروقه ما كانوش عملوا فيها كده. اما العربيه الثانيه فهي واحده من العربيات اللي انت بسهوله تقدر تعرفها من صوتها، وهي شيلبي كوبرا موديل 67، من اقوى عربيات الامريكان مصري. تخيل لو هو في اسطبل حصان. تقريبا الراجل كان مصطبح وكان فاكر الهورس باور بتاع العربيه ممكن يرجع حصان بجد، فقال يسيبه في الاسطبل جنب اخواته. بعيدا عن الهزار، السبب الحقيقي اللي خلى صاحب العربيه دي يتخلى عنها هو ان الميكانيكي اللي كان متعود يصلح عنده العربيه مات. انت فاكرني بهزر؟ لا، هي دي الحقيقه، لان هو عارف ان هو لو راح لميكانيكي تاني كان هيقول له مين الحمار اللي كان شغال فيها قبلي، وساب العربيه 20 سنه مركونه في الاسطبل ده. والعربيه دي ليها علاقه غريبه قوي مع العربيه اللي معانا في المركز الرابع. بس طبعا عشان نخش على المركز الرابع محتاجين نزق الفلوس شويه، فهنزود نص مليون دولار على ثمن العربيه اللي كانت معانا، وهنروح للعربيه الفيراري جي تي بي 275 موديل 66 اللي ثمنها 2.5 مليون دولار، واللي كانت ملكه سباق اللومان، السباق الاهم لمحبين العربيات كلهم. وكانت العربيه دي حلم كل الشباب محبين العربيات وقتها. العربيه دي زي ما التجار بيقولوا عندنا في مصر كانت ممنوعات، نوادر، حاله خاصه، عربيه ما مشيتش غير 13000 ميل، يعني لسه جوه ضمان التوكيل. والعربيه دي اتلقت جنب عدوتها الشيلبي كوبرا في نفس الاسطبل. واللي لقى العربيتين دول هو توم كاتر، صاحب تشانل هاجرتي على اليوتيوب، واللي بيدور فيها على العربيات المهجوره اللي بنتكلم عنها في فيديو النهارده، فتقريبا انا بقطع عليه في الفيديو ده. في المركز الثالث معانا عربيه برضو شيلبي، بس المره دي شيلبي دايتونا، وزي ما انت عارف طبعا السعر هيعلى معانا، بس المره دي هينط حبه حلوين وهيوصل ل 4 مليون دولار. طبعا انا عارف ان انا حسي الدعابي في الفيديو ده يعني عن الطبيعي، بس مش عارف في ايه، حاسس ان انا مهيبر. ودي العربيه اللي كان شغال عليها كارول شيلبي قبل ما يتجه ان هو يحط كل تركيزه على جي تي 40 اللي كانت بتنافس فيراري في سباق اللومان، واللي اتكلمنا عنها في فيديو قديم قبل كده، كيم كارداشيان والفيراري. طبعا لازم تتفرج عليه بعد الفيديو ده، عاوزين فيوز زياده، عشان كده ما تصنعش منها غير 6 نسخ بس، وده طبعا سبب كافي لزياده سعرها. لكن اللي مش طبيعي ان وحش زي ده يترمي من غير ما يكون ليه صاحب ل 30 سنه على بعض. عاوز حضرتك تفهمني ازاي؟ العربيه دي كانت ملك لفيل سبكتر منتج الموسيقى، اللي باعها بعد كده للجارد بتاعه، وبعدها راحت لبنته. البنت فضلت راكنه العربيه دي في الجراج من سنه 71 لسنه 2000. ناس كتيرة قوي حاولوا ياخدوا العربيه منها بس ما رضيتش، ده حتى كارول شيلبي بذات نفسه رفضته. وطبعا الراجل ما كانش قادر يستحمل عربيته مرميه كده بقالها سنين، صعبت عليه لحد ما جت سنه 2000 والبنت دي ماتت. انت لو فرحت على فكره تبقى بني ادم مش كويس، يعني المفروض تزعل. يعني انا عارف ان هي كانت غلسه، بس يعني ربنا يرحمها. طبعا حد يقول ربنا يرحمها، الرحمه لا تجوز. يا عم انا بهزر عادي، عديها معلش. والورثه باعوا العربيه ب 4 مليون دولار، وهي دلوقتي موجوده في متحف سيموني للسيارات في بنسلفانيا. هو السيموني ده مش لون، طبعا مش عارف هو لون ايه، فهسال واحده صاحبتي. في المركز الثاني عندنا عربيه بوجاتي، بس حته كده تحسها خارجه من مسلسل بيكي بلايندرز، وهي البوجاتي تايب 57 اس، وطبعا ثمنها يزيد، احنا اتعودنا خلاص، هيبقى 4.5 مليون دولار. العربيه دي اشتراها الايرل فرانسيس كروزون كروزون ده كرواسون، راجل تقريبا فرنسي، وكروزون ده كرواسون مش عارف ايه. باعها بعد كده لدكتور اسمه هارولد كار سنه 1955. الدكتور ده يا سيدي اخذ العربيه مشي بيها كده كام مره، وبعدين راح راكنها في الجراج. الركنه الاخيره يا عزيزي، ده هيبقى يقول لي انا بلده عشان بقول لي عزيزي، والله يا عزيزي هي جت كده، دول بقى بيعمل عظمه يا جماعه. العربيه دي كانت في الوقت ده ثمنها حوالي من 40 ل 60 الف دولار، يعني بحسبه النهارده يا دوب 700 الف دولار. الراجل لسبب ما قرر ان هو ما يركبهاش تاني ويسيبها في الجراج بتاعه، وده طبعا حافظ عليها قوي، وكل اللي صابها انها جالها حبه تراب. العربيه دي فضلت 30 سنه في الجراج محدش يعرف عنها حاجه، بعد ما الدكتور صاحبها توفاه الله، لحد ما جت سنه 2008 لما حبه ناس من العيله كانوا بيزوروا الجراج المهجور ده ولقوا فيه العربيه دي. طبعا اوبا ايه ده، ايه وسع ايه يا نهار ابيض، وده كان وش السعد على الطرفين، العربيه واهل الراجل. عربيه زي دي تستحق انها تكون في متحف للعربيات، مش مرميه في جراج مغطيه التراب. افراد العيله اخذوا العربيه دي لمعرض بونهامز للعربيات الكلاسيكيه في فرنسا، واتعرضت في مزاد اتباعت فيه ب 4.5 مليون دولار، واللي اشتراها كان شخص مش معروف. بس الاكيد ان هو بعد ما دفع الرقم الضخم ده فيها اكيد ما استخسرش فيها 200 جنيه عند اي بنزينه ورش عليها حبه ميه. ويجي بقى معانا في المركز الاول
العربية الأغلى، الأسرع، الأجمد، الكل في الكل، صاحبة ال7 مليون دولار، وهي الفورد جي تي 40 موديل 64. عربية اللي قدرت بعدها بسنتين تكسب فيراري في سباقها المفضل اللومان، وتجيب المجد أخيرا للعربيات الأمريكية لأول مرة في التاريخ. عملها كان كارول شيلبي وكيم مايلز، والنسخة ال 64 دي كانت النسخة الأولى من العربية اللي بعدها بسنتين قدرت تكسب اللومان، والعربية دي بتعتبر أسطورية لأي أمريكي وفخر ليه، زي الأهرامات عندنا بالظبط، لأنها كانت بداية العظمة الأمريكية في صناعة العربيات السريعة اللي قدرت تحطم عظمة الإيطاليين وإنزو فراري. عربية بالقيمة دي كلها، تخيل مصيرها ان عيلين صغيرين رايحين يرموا حبة زبالة لمحوا عربية مرمية وسط كوم حاجات كتيرة قوي فوق بعضها في الجراج. والعربية دي كمان كانت آخر اديشن للجي تي 40 66، وتم بيعها في سنة 67، وهي واحدة من 3 عربيات بس اللي اتعملت باديشن الام كي 2، والوحيدة اللي احتفظت بالجزء الخلفي للام كي 2 الأصلي. نيجي بقى للسؤال اللي محيرك كل ده، العربيات دي بيحصل فيها ايه؟ بعد ما الحكومه بتلاقي ان هي بقى لها سنه او 2 محدش خالص سائل فيها، بيبداوا ان هم يكشفوا على العربيه دي وعلى صاحب العربيه، ولو اكتشفوا ان صاحب العربيه ده مش مسدد اقساطها وهربان بره البلد بيصادروها، وبيعملوا مزاد علني للعربيات دي، وتقدر تخش على موقع اميريتس اوكشنز وتشوف ده بنفسك. التجار بقى الناصحين بيستنوا المعارض دي وبيدوروا على اكتر عربيه منظرها تحس ان هو ميؤوس منه، محدش هيدفع فيها فلوس، هو عارف ان العربيه دي محتاجه تظبط برقم قليل عشان بعد كده تبقى عروسه، فبياخد العربيه دي مثلا على 100,000 ويظبطها ب 50,000 ويقوم بايعها ب 300,000، وعمل من وراها احلى مصلحه. طب هل ينفع اي حد يبقى في المزادات دي؟ للاسف المزادات دي معموله اكسكلوسيف للناس اللي عايشه في الامارات. طبعا عارف انا خليت بيك انت طول الفيديو مستني ان انا في الاخر هقول لك على طريقه تقدر بيها تروح تاخد اي عربيه لقطه هناك. طبعا عارف انت مش مستني سوبر كارز، احنا دلوقتي بقت طموحاتنا كلها الانترا سيراتو، حتى لو حالتها زي الزفت، لا ظل عربيه ولا ظل حيطه. بس للاسف انا اسف، كان نفسي اساعدك، انت بس شد حيلك كده وربنا يكرمك وتشتغل مع ناس من بره وتعمل دخل بالدولار وتجيب العربيه انت نفسك فيها. انا كريم حنفي، سلام.